ياك لاباس؟ اش كاين؟ مالك؟ الجزائر ربحات، الجزائر ربحات بابا. هادشي كيفرح، راه خصنا نفرحو ماشي خصنا نحزنو. علاش؟ راه ربحات، راه خصنا نفرحو، راه خصنا ما ديما جزائر ديما جزائر. ايه بابا، خصنا نضحكوا لهم ونفرحوا. وعلاش انا ملي كندخل للتيك توك وكندخل الفيسبوك كنلقاهم فرحانين وكنلقاهم ميتين بالفرحه ملي كنخسروا حنا؟ علاش؟ حنا بالعكس ما خصناش نتبعوا داك الناس هذوك اللي كيبينوا بانهم راهم فرحانين، وتقدر واحد الفئة شوية ياثروا علينا حنا اللي فئة كبيره، الناس اللي كتبغي الجزائر، الناس اللي كتحماق على الجزائر. بالعكس خصنا نفرحوا مع بعضياتنا، هما الا ربحوا نفرحوا، الا خسروا نقولوا لهم ماشي مشكل، المباراة الجاية ولا في شي مباراة واحدة اخرى ان شاء الله تربحوا. علاش خصنا بالعكس حنا خصنا نفرحوا لهم. اما هادشي هذا ديال انا ما عجبتينيش يا ولدي، ونقول لك الصراحة تنفكرك هما نهار اللي كنا حنا في كاس افريقيا وخرجوا كلهم العباد الله، خرجوا كيقولوا فرحانين والله لا ربحوا، والله لا ربحوا ولا شافوه، والله لا ربحوا. ديك الساعة بابا كان عاجبك الحال نتايا، باش انا ما تقوليش لا ما نطيقش انا التيك توك، راه كيقولوا راه ما كيبغيوناش نربحوا كاع، راه كيباتوا كيبكيو وتقيقيلوا تيبكيو النهار اللي ما كنربحوش هنا، والنهار اللي كنخسروا كيفرحوا وكيموتوا بالفرحه، ونهار اللي كنخسروا عاوتاني هما كيفرحوا كيخرجوا فرحان. لا ولدي هادي ماشي الترابي ديالي، انا ما مربيش ولدي على هادشي هذا، انك تفرح الخسارة ديال واحد اخر. انا attention، انا ما نبغيكش تكون هكا، عاودني منك هادوك خودنا نفرحوا معاهم، إيه نشوفوهم ربحوا نفرحوا، نشوفوهم خسروا نقولوا لهم المباراة الجاية ان شاء الله ولا شي مباراة واحدة اخرى. اما هاد الهضرة ديال كانوا في كاس العالم وحنا شفنا بزاف، حنا شفنا غير الجزائر هما اللي خرجوا واحتفلوا، ها هما في مصر راه ما خرجوا، ها هما في تونس خرجوا، ها هما، ولكن واحد الفئة قليله ما تاثرش على فئة كبيرة، يعني ماشي كلشي، راه كلشي راه فيه المزيان وفيه الطالح وفيه الفالح ولدي. عاودني منك ما تبقاش تبع هادشي ولا نبقى نحيد لك داك التليفون، اخر مرة تبقى تفرج لي في داك التيك توك. اصلا هما ما ربحوش حيت الفرقة اللي معاهم قوية، وغا الاردن هما عارفين الاردن راه فرقه ضعيفة باش هما دغيا تفوقوا عليها. اما في الشوط الثاني بابا راه عياو، راه كانوا غادي. اما شوفوا مع ميسي بابا، نهار اللي كانوا مع ميسي 3-0 بداو ما يعاودوا. ايوا شحال نقول لك اولدي، خرجوا عليكم هاد التليفونات او وليتو كتاثروا دغيا. حنا ما كنا قدكم ما كناش نعرفوا شي فرقه من غير المغرب، المغرب صافي. دابا وليتو هادي ما مزياناش، هادي مزيانه، هادي كتلعب مزيان، هادي ما كتلعبش مزيان. ولكن كيف ما بقى الحال الجيران لبعضياتها، والرسول نص الجار ومليكنا موصينا على جيراننا، وانت تجي تقول لي انا كتبكي. اخر مرة نشوف كتبكي على انا على شي واحد خسر ولا ربح، اخر مرة. ولا مبغيتيش كاع تشجع، شجع بلادك، شجع المنتخب ديالك وحيد من هاد الهضرة هادي وسير ديها في قرايتك، ماشي العطلة تبقى عاطيها الكره هادي وفي التالي تبدا المدرسة عاوتاني تلقاك نسيتي جدول الضرب. عاوني من يا بابا. انا سمعت الناس كيقول لك حنا ملي كنكونوا لاعبين كيكونوا هما كيدعيو كيقولوا يا ربي خسروا يا ربي خسروا يا ربي خسروا. بابا وملي كيكونوا حنا عاوتاني كنفوزوا كيشوفونا فايزين كيقولوا لا راه القجع هو اللي دارها، راه كيولاسه. هما ديما كيقول لك هكا، الا شافونا ربحنا كيسميوها في القجع، الا شافونا خسرنا كيفرحوا كيضحكوا. ودابا عرفتي داك النهار وجالسين كيبكيو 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 باش انا بابا خليني نبكي بابا غير شوية غير شوية نبكي حيت هما ربحوا، وزعما بابا يقدروا يفوزوا. اولدي راه يقدروا يفوزوا، راه هذيك كتبقى كره القدم، يعني راه يمكن لهم هما يفوزوا وحنا نفوزوا. وبالعكس الا كنا كنشجعوا بعضياتنا راه بالعكس راه غادي نوليو وخصنا نثيقوا. راه الجزائر خصها غير تثق في راسها، خصها تثق في راسها وما تبقاش عندها داك العقدة الاجنبي. ميسي جات الاخر ايام واحد هو يماركي عليهم 3 بالحشومه حتى المعاوده. حنا داك المرة هذاك اللي شو سميتو هذاك اللي دايرو جورجينا، هذاك المرة بكيناه المنتخب المغربي بكاه في كاس في قطر، بكيناه. يجي ميسي في اخر الشيخوخة ديالو يماركي عليهم 3 ولا ولدي. ولكن حنا كنثيقوا في المدربين ديالنا، كان تيقول شوف شوفوا العيناوي، شتي ودي العيناوي، التيشورت ديالو تقطع، سنة طارت له. وياه بابا، وطارت له سنة لهنا، طارت له سنة بابا، حيت هو كيبغي بلادو وكيبغي المغرب. بابا يا بابا، انا كنهضر بابا وكيخرجوا لي بحال الشوكات في الحماية. شنو هما بابا؟ ياه الشوكات، عرفتي هادوك شنو كيعنيو؟ هادوك كيعنيو التبوريشه. ملي كتهضر على بلادك وكتشوف العيناوي سنة طارت له من لهنايا وكتشوفوا صافي التيشورت ما عمرها وقعت في عالم الكره ان ال tenue ديالو تقطع. هنا كتعرف بان حنا اللي غنديو كاس العالم، ما يديه حتى شي واحد، غنديو غير حنايا ان شاء الله. ولا داتو شي فرقه ماشي مشكل، لان كتبقى كره القدم. شوفوا شحال هذيك، حنا ما كنبغيوش نهضروا على هادشي اللي داز علينا، ياك شحال هادي في كاس افريقيا قال لك الناموس حقا والواد، التيرانات خايبة حقا والواد، الامن والامان ما كاينش حقا والواد. شتيهم يمشيو تما كيقلبوهم في التسلية، ما كاين لا ناموس لا والو، ما كاين لا امل. وريني يا وري وهضر، ولكن لا كانت عندك القدر هضر. ولكن اولدي حنا ما نديروش بحال هاد الناس هادو، حنا معروف علينا الجود والكرم، كنكرموا الناس، كنضيفوهم، كنبغيوهم ونبغيو لهم الخير ونبغيوهم يربحوا وان شاء الله يفوزوا. واللي داها غادي يكون داها عن جداره واستحقاق. صافي ولدي هادشي اللي كنعرف. اما هاد الهضرة نبكي حيت هما خسروا ولا نبكي حيت هما ربحوا، هادي ماشي ديالنا وماشي من تقاليدنا. والله ينصر سيدنا سيدي محمد، وديما مغرب وديما ديما مغرب، بحال بلادي محنصيب، ديما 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 مغرب. الخضرة ديما عالية وغتبقى عالية، نفديها بالروح نفديها بالدم، بلادي العزيزة عمرها ما نخمم، كنموت على المغرب على المغرب وتا الجزائر، تنموت على المغرب وديما مغرب وجزائر، ديما ديما مغرب وديما وبحال بلادي محنصيب. ديما غني بابا صوتك زوين، ديما ديما مغرب ديما وبحال بلادي محنصيب، ديما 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 جزائر، ديما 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 جزائر، وجزائر ربحوا هذه معجزة، ديما ديما جزائر، بلادي ديما مغرب وبحال بلادي محنصيب، ديما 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 جزائر وبحال بلادي محنصيب ديما. الصراحة الله الا وصلتوا لهنا الفيديو غادي نعرفكم بانكم تفرجتوا في la vidéo كاملة. كنتمنى هاد الرسالة تكون واضحة ويكون ان حنا ندعموا بعضياتنا، ما كاين فرق لا من بين جزائري لا مصري لا تونسي، لا كنا كنبقاو عرب بعضياتنا، كنبغيو بعضياتنا، وما يكونش فينا هاد الحسد والغيرة، وما نبغيوش شي واحد يربح ولا ما خصهاش تكون فينا. المهم الا عجبتكم la vidéo ما تنساوش تبارطاجيوها وتدعموني في القناة، وبسلامه عليكم، وديما ديما مغرب، ديما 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 جزائر.